خسائر بتبقى بشريه وخسائر ماديه، وهم قاصدين هذا الموضوع. ده المخطط اللي معمول لمصر من زمان وحضراتكم عارفين، وزي ما بنقول الارهاب الاسود ده يعني يمكن بيسيطر على كل العالم في هذه الاوقات، ولكن مصر مستهدفه لانها بوظت المخطط اللي كان معمول لتفتيت الدول في كل الشرق الاوسط. يعني نصيبها كبير من موضوع العمليات الإرهابية، ولكن الحق هو دايما ينتصر، وإن شاء الله شعب مصر مهما كانت التضحيات فالنصر ليه إن شاء الله. البلد دي زي ما سبق وقلنا كتير إنها محفوظة بأمر المولى عز وجل، وإن الله اختصها بحاجات كبيرة قوي وذكرها في الكتب المقدسة. إن شاء الله هتفضل مصرنا محفوظة إلى يوم الدين. أنا يعني بنقل تهنئتي للجميع وشكري للجميع على قدومهم، وده تقليد يعني تسنه بالتسيير عليه محافظة البحر الأحمر، إن في الأعياد لازم كلنا بنجتمع وكلنا نهني بعض، كلنا ننقل تهانينا لكل أهالي محافظة البحر الأحمر. مرة ثانية شكر وتقدير، واسمحوا لي يعني أول مرة يعني نحظى بشرف ضيافة الأنبا دانيال إنه يحضر معانا العيد، نظرا لإنه مكلف
كلمة للسادة الحضور والمعلمين، واسمحوا لي إن احنا هنبدأ بضيافة الأنبا دانيال. الواحد الذي نعبده جميعا من كل قلوبنا ننقل أجمل التهاني بعيد الفطر المبارك لسيادة المحافظ المبجل المحترم السيد اللواء أحمد عبد الله محافظ البحر الأحمر وجميع القيادات السياسية والتنفيذية والشعبية المحافظة، كل الأحباء الأعراض الشيوخ الكرام، وكل الأحباء من أعراض القوات المسلحة والشرطة. أولا أنقل التعازي لكل إخواتنا الذين ضحوا بأنفسهم من أجل هذا الوطن الكريم، وإذا كانوا العدو واقف قصاد مصر، لكن إحنا واثقين إن مصر كلها في دين الله. مهما العدو قعد يترصد ويتوعد، لكن هي محفوظة في دين الله. إذا كانوا هم بيعتبروا إن هم بيأذونا، لكن إحنا في مصر بنعتبر إن إحنا كسبنا مكسب، إن بقى لينا شهداء في السماء. قطعنا فيه بعض الأفاكين، ولكن موت ب33 رواية، وعندنا الرواية سمى رواية الآحاد ورواية التواتر، فهذا حديث متواتر مروا ب33 رواية. فاحنا لله الحمد فمصر إن شاء الله محفوظة ومحروسة وأمانة، وصدق الله عندما قال سيدنا يوسف عن سيدنا يوسف ادخلوا مصر إن شاء الله آمين. لو قال آمنين، ولكن قال إن شاء الله توكيدا بمشيئة الله ستكون مصر أمن أمان سلم سلاما. أما ما يحدث لنا هناك فدي طبيعة، لأن مصر كانت الله في أرضه، وهي الدولة الوحيدة التي لم يتغير اسمها عبر التاريخ وعبر الزمان. ثانيا، هذا اليوم الغرب يوم عيد الفطر، طبعا سيدنا الأنبا دانيال